دراري، شكون رجع ليكم؟ هاد المرة رجعت الدراري ب compte ال serveur اندونيسي. الدراري، ندير استعراض لل serveur الاندونيسي. اخبار طويلة هادي. ها هي الدراري، اندونيسيا اندونيسيا. الاخر كل مرة داخل ال serveur الصاحب، ولكن التليفون الدراري ما كتصورش. التليفون ديالي شنو وقع لي؟ واحد المشكل اللي هو شريت تليفون ياك باش نبقى نقصر الاخر ياك، ولكن شنو وقع لي؟ plan، واحد ال plan اللي ما واحد ال plan كيوقع لكلشي، كنسى ال mot de passe ديال جيميل. باش كنت غنصور هذا الفيديو هذا في التليفون الاخر، ولكن ما سجلتش عندي داك الكود ديال الجيميل. ساعة مشالي، صافي اش غندير؟ غنصور بهذا الدراري على lag، ماشي lag. شوف شوف lag الاخر في ال lag، ال lag في الاخر. غنبداو الدراري بعدا استعراض خفيف خفيف ظريف ال compte ديالنا هذا. ياك؟ واش غنبداو؟ دخلنا، الله داكشي عيان، سكينات عيانين. نشار هذا الذهبي، ما انستاليش الحزمه، راه الا انستاليت الحزمة غيتقال الزمر كامل. عندنا هاد الفم هذا وهاد الكاسكيطه، ما عرفتش وقعش جاتنا، هي ناضيه نويضيه نويضيه شوية. السكينات هادو اللي عندنا الفوقاني. ستراول، شنو عندنا؟ ستراول عندنا هادو. في الاخر عندنا هاد السبرديلات هادو، سكينات هادو، ما شنو عندنا. الله هو دابا التليفون الله الاخر، الله في الاخر ما عنديش طاحي، وقيا ما عنديش طاحي. هادو ما عندناش، ما عنديش. هادو الدراري ما عندنا ما نديرو بيهم. صح، فري فاير كتعلمنا. هذا 11 لا banner، banner ولا افاتار، ما عرفت شنو كيسميوه، ما عرفتش كيسميوه، كيتخالطوا لنا ال banner مع الافاتار. صافي يعني كلشي فحال فحال. ندير بعض الحاجات، عندي قومه، هادو ما عرفت دياولاش، ما عرفت واش عطاوهم لي. بلاتي نوقفو الحزمة هي اللي كدير هاد ال lag هذا. دابا ال compte هذا الدراري راه قديم شي شوية، راه ماشي تقولوا راه، بلاتي تقولوا راه جديد ولا شي لعيبة، يلاه درتو اللي في 12 شحال هادي. ها انتم، ها انتم الدراري، راه عنده 381 نهار، راه عنده عام. والمهم قديمش بزاف، ولكن المهم قاضي حاجة. حليتو شحال هادي ملي كان مشى ليا ال compte القديم، ماشي compte تاني، compte كنت درتو كان مشى ليا وخدمت بهذا الدراري قبل ما فهمتي، كنت باقي وقيلا ما فيديوهات في يوتيوب وقيلا. المهم عطاونا هاد المزلاجة هادي، يعني نمشيو للأحداث، نمشيو للأحداث ديال المجانية وكلشي. نبداو بالأحداث هادو كلشي، عامل أحداث. باقي عندهم الرويال كريستالي. شتي وقع عطا التقنية الدراري. شي علاش باش نقول لكم راه التليفون الحطبار الاخر هذا نبقى نمونطي به. شي انت الدراري خرجنا من ال game. ما هادشي الدراري الاخر التليفون جديد ما مشاو لي جيميلات. انتم الدراري راه غندير به شي gameplay ات وتشوفوا كي داير. الاخر نبقى ندير فيديو كل يومين ولا كل نهار، ما نعرف. المهم نرجعوا التفاعل ونفوتوا داكشي اللي رانا فيه. واخيرا رجعت، كل نهار كنقول غنوض غندير فيديو، غندير فيديو، غندير فيديو، حتى ما صدقت داير والو. انا دابا راه قديت ال miniature هي الاولى، عاد درت ال recorder باش نمونطي. واليوم راه تقريبا شنو اليوم؟ اليوم واقيلا الثلاث. الفيديو يتحط هي اليوم الثلاث في نص في العشية. حد دابا الصباح، دابا شحال الساعة؟ ما شحال الساعة دابا؟ الوحدة الصباح، وحدة جوج، جوج القسم. المهم هي غدا الاربع ولا الاربع نحط فيديو جديد بالتليفون الاخر. المهم الدراري نحط لكم تقريبا كل نهار كل يومين الاخر هذه، حتى نشوف لا نقدر عليها باش ما نبقاش ننسى. ماشي كنسى، كنعكز صافي، كيكون في ما يدير فيديوهات وكذا عليها. او فري فور دخلونا، الله يعطيكم العذاب. التحميل، لان ديال اللغة العربيه، وقيله تعذبنا اللغة صاحبي. مزيان، ناري ناري، لا لا الدراري، هاد التليفون ما فيهش صعوبات بزاف. التليفون هذا الاخر، هاد الحقبة هذا، ولكن هذا في الاول انا اللي خرجت عليه الدراري، اللي خرجت عليه، ما هو راه كان هو هذاك. والمهم فاير احسن شريك في العالم، تحية لتكنو احسن شريك في العالم. كما كانوا الشركات. الفيديو الدراري في 5 دقائق، دابا راه 6 دقائق ديال ال record لا والو. الحق 200 درهم تراكمي يا هاد الاخر. الدراري هذا راه كان بشكل دوري، راه باش كنت خديت الدراري واحد ال MP5 الحضينه، ما وريتكمش السلاحات الدراري. عندي MP5 الحضينه، MP5 M4، هادو الدراري اللي مع الاخر. هاد ال AK رشاش خفيف، ها هو الدراري، شو MP5 الحضينه، حمام الغابه، MP5 الحضينه فابور كون خديتوها من داك هاد اللفات هادو المجانيه، كانوا تقريبا كل نهار كيعطيوك 10 اللفات ولا 15 لفه، ما عقلتش. المهم الدراري عندي الاحداث 6 دقائق 7 دقائق تقريبا ديال ال record على والو. top up، هذا top ديال شاو ما خرجونا الدراري عاوتاني. وات الدراري Free Fire تعصبين الدراري. ما نوريكمش الاحداث الدراري، نوريكم على اش كيسميوه ال royal، داك فين كنسبينيو بال diamond، فين كنسبينيو بال gold، اش كيسميوها، ما عرفتش كيسميوها، تنزو كيسميوها ما عرفتش. شحال هادي ما دخلت ال Free Fire، يلا البارحة رجعتها في تليفون جديد، كنت كنلعبها PES FIFA، فهمتي. جايينكم الدراري شي فيديوهات فيفا الاخر في الاخر، بعدا نفكو الحريره ديال هاد التليفون هذا الدراري. راه سمحنا الدراري، راه كاين بزاف ديال التعطال في اليوتيوب، في ال record وال lag، وحاط تبعنا المونتاج، ونشوف نخفف ال lag في المونتاج ونطلع ال qualité كدا. والصبعان عرقانين ماشي ديال اللعب، يدك كتعرق اصاحبي في الصيف، الصهد يدك كتعرق مرة. ويلي ويلي، 8 دقائق ديال ال record على والو. تفو Free Fire صاحبي احسن شركة في العالم، تحية Free Fire. ودابا ما عرفت المشكلة واش من التليفون ولا من Free Fire، هما المشكلة منهم بجوج. اخيرا كونت level 12. وناري 9 دقائق ديال record قريبه لا والو. الفيديو ويلي ويلي، غنديرو فيديو طويل بعدا، حتى الا قلنا فيديو طويل راه فيديو طويل، فهم. يلا الحظ الملكي، سميتهم الحظ الملكي الدراري، هما التقاد الاخر باش ما نفيكسيوش التليفون الدراري. كيلي سير كيلي فالك سنتايا فالك الحظ الملكي. اصلا دخلت نشوف هذا الحظ الملكي ونخرج فالي، تهلا ما يديناش 10 دقائق اصاحبي. وات 39 diamond علاش دايرين سكينات ناضين. هاد ديك الثلجة الكوريلا ولا ما عرفتش كيسميوها ديال القرد، حتى انا دايرة 5 سبينات. هاد ال skin ناضي الدراري ديال الاناناسه، كانوا حاطينه في ال royal كريستالي داك اللي كتجمع لهم ال token، هما هادو قبضه ب 39 diamond، هما والسيف ديال النفاخات ديال الصيف. هو هذاك هذا ديال شنو كيسميوها Squid Game هي هادي. شحال سبينات فينا هو ديك اللعيبة عيب عليا. ها هو الدراري داك ال skin ديال تو ديال Squid Game، الدراري ديال ديك الشراكة. صراحة الدراري هاد ال skin ناضي. ولكن what، دايرين لهم 100 token، انتبهت ليه 100 token. والله الا serveur مينا محقر من هاد الناحية ديال هادشي، محقر من هاد الناحية ديال التخفيضات. ومشى انت بي 90 300 token تسبيني 5 د الفلوس. الا كان عندك الزهر يقدروا يجيوك ثلاثة من هادو، انت ديتي. يلا هما باقي عندهم هاد ال royal كريستالي، حتى انت token كريستالي. ها عندهم بزاف الاحداث رخيصين الدراري، الصراحة رخيصين. هذا booyah pass ب45 درهم، حنا كنا حاطين عندنا ال royal. هذا السلاح هذا ديال شنو حاطين، هذا الاخر ديال سميو، يعني نسيت واش دوك البطاقات ديال ال diamond الدراري عقلت عليهم. هادوك عاطينهم magic cube، launcher كذا. هذا الحاضنة 3 في 1. شوف شنو حاطين فيه مسكينات. خطط الرعب الوهمي صعيد الزمن العتيق. المهم ما عندنا ما نديرو بهادشي. Slick Bandit اخر حاجة الدراري. هذا عنده skin ناضي، skin ناضي في الاخر في ال gold royal. هذا الدراري هو الاستعراض ديالنا. peace.